طفل التوحد لا يعرف كيف يلعب. واحدة من أهم المشاكل اللي بتمنع طفل التوحد إن هو يبتدي يندمج مع الأطفال ويبتدي يتعلم منهم ويبتدي ياخد منهم خبرة إنه ما بيعرفش يلعب، ما بيعرفش قوانين اللعب، ما بيعرفش يدخل وسط مجموعة ويبقى فرد وسط مجموعة، ودي بتأخر جامد جدا تقدم طفل التوحد واكتسابه الخبرة وإنه يبتدي يتعلم من الأطفال اللي حواليه. عشان كده النهاردة هنتعلم إزاي ندرب طفل التوحد ونعلمه إزاي يلعب لعب جماعي. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على اللعب وطفل التوحد، واحده من اهم المشاكل اللي بتقابل اطفال التوحد. والنهارده هنتعلم ازاي ندرب طفل التوحد ان هو يفهم يعني ايه لعب. لما نيجي نشوف طفل التوحد وتعامله مع الاطفال بنلاقي بتختلف من طفل لطفل. يعني في اطفال توحد بيحبوا الاطفال ويروح عند الاطفال ويقرب منهم وبيضحك معاهم ويروح يتفرج عليهم، لكن تيجي عند اللعب ما بيلعبش، او اقصى حاجه لو حاجه هم بيجروا بيلعبوا بجري يقعد يجري وراهم، لكن يلعبوا كوره بيعرفش، يلعبوا استغمايه ما بيعرفش، اي لعبه جماعيه فيها هات وخد ما بيعرفش. ده النصف الاول. النوع التاني من الاولاد التوحد اللي هو بيبقى كاره الاطفال نهائيا وما بيلعبش معاهم ولا كانه بيشوفهم. عاده بنقابل ده وعادة بنقابل ده. في الحالتين نوعا ما الطفل اللي بيحب الأطفال ويروح لهم بيبقى أسهل شوية من الطفل اللي هو بيبقى كاره الأطفال. ولكن عشان خاطر نبتدي نعلم طفل التوحد ازاي يلعب لازم في الأول أحضره. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش تجيب لي طفل توحد ما اتدربش قبل كده خالص، ما عندوش نظرة عين، ما بيسمعش، ما فيش طاعة اوامر، ما فيش ردود افعال، ما بيردش على اسمه كويس، وتيجي تقول لي انا عاوز اعلمه ازاي يلعب. اذا كان الاساسيات البدائية اللي الطفل محتاجها عشان يتواصل بيها مع الناس مش عنده، يبقى انت عايز تعلمه لعب. اذا كان ما بيتواصلش مع ابوه ومع امه بالدرجه اللازمه، اذا كان ما بيتواصلش حتى مع اخواته اللي في البيت، ما بيلعبش معاهم، ما بيتواصلش معاهم، هتيجي انت دلوقتي عايز تعلمه ازاي يلعب مع الاطفال؟ بالتاكيد لا. فانت لازم الاول تبتدي تحضره، لازم تكون عنده طاعه اوامر، ردود افعاله بقت كويسه، بيرد على اسمه، حركته ابتدت تقل، ابتدى يتكلم كويس، عنده على الاقل جمله من كلمتين عشان تبدا تحط في الخطه بتاعتك ان انت هتبتدي تدربه ازاي يبتدي يلعب مع الاطفال. نقطه تانية برضو مهمه قبل ما اشرح لكم ازاي هنعمل الكلام دوت، هو وجود اخوات او الطفل ده بيبقى لوحده. واحده من ضمن المشاكل امهات تقول لي انا ابني عنده توحد، لا خلاص انا مش هخلف تاني، فالولد للاسف الشديد بيتربى لوحده. دي انا من وجهه نظري مشكله ضخمه جدا. انت تخيل طفل التوحد دوت عنده اخوات بيشوفهم كل يوم وبيتعامل معاهم كل يوم وبتدربه ازاي يلعب معاهم كل يوم وازاي يتكلم معاهم كل يوم وازاي يتواصل معاهم كل يوم. كل يوم بيقعد مع اخواته 5-6 ساعات. ده تتخيل قد ايه هيفرق في خبرته وقد ايه هيفرق ان هو هيبتدي يتعامل معاهم. يعني اذا كان هو بيلعب مع اخواته فبالتاكيد ممكن هيلعب مع الاولاد التانيين، لكن تخيل بقى ما عندوش اولاد خالص، طب انت هتجيبهم له منين؟ وطفل التوحد نوعا ما هو روتين الطباع. يعني ايه؟ يعني لما تشوف طفل التوحد بتوصل معاه المرحله في التدريب مثلا بعد 4 شهور انه بيتعامل مع والدته والده، بيتكلم معاهم، بيتواصل معاهم، والامور ماشيه كويس. تيجي بقى تحطه مع اولاد ولا كانه شايفهم. ليه؟ لان هم مش موجودين جوه الروتين بتاعه. يعني هو الروتين بتاعه فيه كبار، فتلاقي الولد دوت بيتعامل مع الكبار كويس قوي، لكن بيجي يتعامل مع الصغيرين ما بيتعاملش معاهم لانه ما بيشوفهمش، لانه مش جوه الروتين بتاعه. عشان كده صدقوني وجود طفل او اطفال في حياه طفل التوحد جوه البيت كاخوات بيفرق جدا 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 معاهم. لما اجي بشتغل على التواصل مع اطفال التوحد في طفل عنده اخوات واجي اشتغل مع طفل ما عندوش اخوات، لا فرق كبير، بفرق شهور. يعني اللي بخلصه معاه في شهر وهو عنده اخوات ممكن اخلصه معاه في 3 و4 وهو ما عندوش اخوات. لانه هجيب له منين ناس يتدرب معاهم؟ الام بتخرج مره ولا مرتين في الاسبوع، ماشي طيب، ويشوف اولاده يتعامل معاهم، هدربه في الوقت دوت، لكن عنده اخوات ده بيشوفهم كل يوم. نرجع لموضوعنا. لما نيجي نعلم طفل التوحد كويس بعد ما يكون وصل للحاجات اللي احنا قلنا عليها في الاول، يبقى جاهز، مطيع، نظرة عينه كويسة، بيتواصل، بيتكلم كويس، في تواصل ما بينه وبين اهله، اجي اعلمه ازاي يلعب مع الاولاد. اول حاجة تحطها في بالك انه معلوماته عن اللعب صفر.
وصفر هنا انا اعني بيها صفر فعلا، انا ما بحولش. يعني انت لما تيجي تعلمه بتعلمه من البدايه خالص، يعني ابسط انواع اللعب هو ما بيعرفهاش، فانت لازم تبتدي تعلمه في البدايه كانك بالظبط بتذاكر، ماشي، وتبتدي تاخده تعلمه واحده واحده، خطوه خطوه، حتى لو رفض في الاول، لان هو معروف ان طفل التوحد بيكره كل حاجه جديده، فلما تيجي الاول تعلمه في اللعبه هتلاقيه رافض مش عاوز، فانت لازم تضغط عليه عشان خاطر يبتدي يلعب. كمثال هتحط لنفسك كده هدف لطيف، اللي هو ايه؟ ان انت تحط كل 4-5 ايام تبتدي تعلم طفل التوحد لعبة، تمسك لعبة وتقعد مركز فيها 4-5 أيام لغاية ما يعرفها، عرفها تبتدي تقدم له لعبة تانية، عرفها لعبة تالتة، لعبة رابعة، لعبة خامسة، لعبة سادسة، لغاية ما يبقى ما فيش لعبة الولاد اللي في سنه بيلعبوها إلا لما تبتدي تقعد تعلمها له. طيب والله ناخد كمثال مثلا يعني الاستغماية على سبيل المثال، من الالعاب اللي اغلب الاطفال في السن اللي هو من سن سنتين لغايه سن 4 سنين بيلعبوها وبيبقى عارفينها وحافظينها، هتمسكه تعلمها له، يعني كانك مش عايز اقول لك ايه، بتسهله بالمعلقه، بتديها له كده ايه، خد يلا خد دي، فانت هتاخده انت ووالدته مثلا، او لو عنده اخوات ماما مثلا تاخده يستخبى ورا الكنبه، هو طبعا مش فاهم اي حاجه بس هو مستخبي ورا الكنبه، وماما تعدي تقول فين، ولا نفترض اسمه احمد، فين احمد، انا مش تعمل نفسها مش شايفاه، واول ما يعدي بابا يقوم واخد الولد وهم مستخبيين ورا يروح يستخبوا في حته تانية، وماما تعمل نفسها مش شايفاه لغايه ما شافتهم وتجري ورا، تجري وراه عشان تمسكهم، بقول يلا نجري احسن ماما تمسكنا، ونجري نستخبى في حته تانية، فيبتدي يتعلم ازاي يستخبى، عرفها نعكسها، ماشي، ماما هي اللي تروح تستخبى مثلا ورا الكنبه، وبابا يقعد يدور انت فين يا ماما مش شايفينك، ونقعد ندور عليها ورا الكنبه ورا الباب ومش عارف تحت السرير ومش عارف فين ومش عارف فين، ونقعد في القصه دي لغايه ما الولد يبتدي يستوعب، حتى لو هو رافض اضغط عليه، لو لا تعالى لا روح، هو مش عارف هو بيعمل ايه فبالتالي هو رافضه، لكن لما يبتدي يجربه ويبتدي يعمله وبعدين نبتدي نضحك ونبتدي نهزر وتمسكه وتزغزغه وانت بتلعب معاه، فهيبتدي الله طب ما اللعب ده جميل، فتلاقيه ابتدى خطوه لقدام، تقبل ان هو يلعب، بعد شويه تقبل ان هو يشارك، بعد شويه خلاص بقى يبتدي يلعب لوحده مش محتاج حد يمسك ايده ويبتدي يعلمه، خلصنا لا نعلمه ازاي يعمل سبق، نعلمه ازاي يلعب كوره وشوط وهات ونجيب جون وبرافو وشاطر وبتاع، وناخدهم لعبه لعبه. النقطة التانية بعد ما تقعد تعلمه ال5-6 ألعاب دي، نقطة برضو مهمة بتفوت على ناس كتير وهي بتدرب طفل التوحد، هو تقبل الألعاب الجديدة. يعني ايه تقبل الألعاب الجديدة؟ انت عايز تحط جوه الروتين بتاع ابنك ان اي لعبة جديدة ممكن يشوفها يتقبلها بسرعة ويتعلمها بسرعة، عشان كده انت مش هما 5-6 ألعاب تقعد تعلمهم له، لا خالص، انت المفروض ان هو بالذات في السن اللي هو من 2 لغاية 5 سنين دوت، مش بهزر، كل 5 أيام لعبة جديدة، تقعد ان شاء الله تقعد تخترع له العاب، الفكره ان هو يشوف لعبه جديده ويفهمها بسرعه ويتقبلها بسرعه ويبتدي يطبقها، فبالتالي لما بيجي يروح وسط الاولاد ويلاقيهم بيلعبوا لعبه هو مش عارفها يقدر يفهمها بسرعه ويتقبلها بسرعه ويبتدي يدخل معاهم. وفي كنز كده موجود على النت اسمه برنامج اسمه بنترست، يعني في ناس كتير عارفاه كده، علامه البي ولونه احمر، لو انت نزلته على الموبايل بتاعك وعملت سيرش بحث فيه على تشايلد جيمز ات هوم، هتلاقي بدل اللعبة 1000 لعبة، 1000 لعبة، لو انت او نشاط كل شوية نشاط جديد، كل شوية نشاط جديد، مش شرط حتى لعبة ان شاء الله نشاطات، يعني بعد ما تخلص الالعاب تعالى نعمل نشاط جديد، يعني مثلا نجيب مثلا ورق ونقعد نقص بيه مثلا ونعمل بيه سمك مثلا ونعلقه في خيط ومش عارف نزين بيه المكان فين، تجيب مثلا شوية كوبايات اللي هي كوبايات البلاستيك بتاعت الشرب دي تعملها هرم وتحطها على الترابيزة، نجيب كرة صغيرة ونرميها، اي لعبه، الفكره مش في اللعبه زيها، الفكره انه يتقبل انه ياخد العاب جديده ويفهمها ويبتدي يطبقها لوحده، فبالتالي لما تيجي تحطه مع الاولاد يقدر يشوفهم ويراقبهم ويفهم هم بيلعبوا ايه ويقدر يبتدي يندمج معاهم. لكن طفل التوحد لو انت ما علمتوش اللعب واستنيت ان هو يبتدي يتعلم لوحده، هو ما عندوش القدره ان هو يقدر يفهم الالعاب ويتعلمها زي الولد الطبيعي. هما بيبقوا عاملين ازاي؟ هو سوفت وير، ده عيب طفل التوحد، بيبقى عامل زي الكمبيوتر كده، لو في سوفت وير او في برنامج بيشتغل على البرنامج اللي موجود، مفيش برنامج هو ما بيشتغلش، لكن هو يحط البرنامج لوحده في البدايه لا بتبقى صعبه شويه ما بيقدرش، فبالتالي ماما او بابا هي اللي تبتدي تحط له البرنامج ان هو يبتدي يلعب في البدايه، يلعب مع بابا وماما،
وبعدين يبتدي يلعب مع اخواته، وبعدين ندخل في المرحله اللي بعدها ان احنا نبتدي نطبق اللعب اللي احنا اتعلمناه في البيت دوت، نبتدي نطبقه بره بتدخل ماما هي اللي تمسكه ويلا روح العب، وتبتدي تشد وتبتدي معاه انه يلعب مع الاولاد 5 دقائق ان شاء الله، تمسك رجليه وتخليه يشوط الكوره للاولاد، يلا اشوط الولد ده، يلا باصي الكوره للولد دوت، يلا اجري استخبى ورا هنا، يلا الولاد بيجروا ابتدي اعمل معاهم، وماما تبتدي تزق، وان شاء الله 5 دقائق تبقى 10 دقائق تبقى ربع ساعه تبقى تلت ساعه، ابتدى يلعب تحت اشراف ماما. اول ما تلاقي الدنيا بقت كويسه ماما تبتدي تسحب نفسها شويه بشويه، تبعد متر، كمان شويه تبعد مترين، كمان شويه تبعد 3، كمان شويه خلاص تسيبه تقعد تتفرج عليه من بعيد، كمان شويه تسيبه خالص وهو يبتدي يلعب مع الاولاد، اللي هي بنسميها المرحله الانتقاليه. ماشي، ان هو هيلعب مع الاولاد تحت اشراف ماما، ولما ماما تبتدي تطمن عليه ان هو ابتدى يتعامل بشكل جيد تبتدي تبعد عنه شويه بشويه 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 لغايه ما يبتدي ان هو خلاص يبتدي يلعب لوحده. ولو ابتدى يلعب مع الاولاد لوحده ده معناها حاجه من وجهه نظري تحول كبير جدا في حياته، لان هو هيبتدي يتعامل مع الاطفال وهيبتدي ياخد الخبره، ولما يبتدي ياخد الخبره ويبتدي يتعلم الولد هتلاقي مستواه في التعامل ابتدى يتحسن، ودرجته في التعامل مع الاولاد ابتدى يتحسن، مش بس في اللعب، لا في الكلام وفي التواصل وفي التعامل، واهم من ده كله بيبتدي يحب الحياه بتاعتنا، لان هو لو طفل التوحد وصلت لمرحله انه ابتدى يحب الحياه بتاعتنا هيبتدي يتعلم من اللي حواليه، مش مجرد ماما هي اللي بتحط له الحاجات اللي بيتعلمها وتحط له البرنامج اللي هو المفروض يشتغل بيه، لا خلاص بيتحول انه ابتدى يتعلم من العالم المحيط اللي حواليه، وبالتالي خبرته بتزيد مع الوقت شويه بشويه بشويه. اتمنى يا رب ان شاء الله يكون الفيديو ده يعني قدم لكم معلومه تقدروا تستفيدوا بيها، وان شاء الله لو اي حد فيكم ليه تجربه او خبره ازاي يعلم طفل التوحد اللعب يا ريت نكتبها تحت في التعليقات، وما ننساش تعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا على اليوتيوب. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.